ده؟ ده ظل ايه ده؟ حلو قوي، برافو عليك، شطوره. الفلفل وظل الفلفل، خديهم بقى يا تاليا، شاطر. يلا يا ليليان، افتحي حاجه تانية غير اللي اتفتح. ده ايه ده؟ خيار. فتحنا خيار قبل كده؟ لا احنا المفروض عارفين دي طماطم. يلا يا مريم، شوف الاصفر معمول لا ازاي، خلاص انت شكله ازاي. خيار، تمام، هي دي كيوكمبر، صح، دي زي دي. يلا خدي. يلا يا مريم، افتحي حاجه ما تفتحي. ايه ده يا مريم؟ طماطم. فين فتحناها؟ جميل، برافو برافو برافو. حطيها في الحضانه الثانيه، تمام. يلا يا تاليا جنى، يلا يا جنى، دورك يا جنى، افتحي حاجه ما اتفتحتش. ده ايه ده؟ بدنجان. يا ترى كان فين البدنجان قبل كده؟ فتحناه قبل كده ولا لا؟ ايوه. ده ايه ده؟ فتحناه، ده جزر. يبقى مش هو. اقفلي بقى. شاطر شاطر شاطر. يلا يا تالي، ده عملنا المنشور. يلا هنعمل اللي تحت. يلا يا تالي، يلا افتحي حاجه تانية غير اللي جنبها اتفتح. ايه؟ لا، جنبها ايه؟